أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه. إن الله غفور رحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون آمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. إنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه. إن ربي رحيم ودود. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار وبالأسحار هم يستغفرون. الله أكبر. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. فاستغفروا الله من ذنوبكم. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. اللهم إني أتوب إليك منها لا أرجع إليها أبدا. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله وبحمده واستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. اللهم أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي ولا يغفر الذنوب إلا أنت
أي رب اغفر لي ذنبي. اللهم أستغفرك من كل ذنب قوي عليه بدني بعافيتك أو نالته قدرتي بفضل نعمتك أو بسطت إليه يدي بسابغ رزقك أو اتكلت فيه عند خوفي منك على إناتك أو وثقت بحلمك أو عولت فيه على كرم عفوك. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب كنت فيه أمانتي أو بخست فيه نفسي أو قدمت فيه لذاتي أو آثرت فيه شهواتي أو سعيت فيه لغيري أو استفريت فيه من تبعني أو غلبت فيه بفضل حيلتي. إذا حلت فيه عليك مولاي فلم تغلبني على فعلي. إذا كنت سبحانك كارها لمعصيتي لكن سبق علمك في اختياري واستعمالي ومرادي وإيثاري فحملت عني فلم تدخلني فيه جبرا ولم تحملني عليه قهرا ولم تظلمني شيئا يا أرحم الراحمين. يا صاحبي عند شدتي يا مونسي في وحدتي يا حافظي في نعمي يا وليي في نفسي يا كاشف كربتي يا مستمع دعوتي يا راحم عبرتي يا مقيل عثرتي. يا إلهي بالتحقيق يا ركني الوثيق يا جاري الصديق يا مولاي الشفيق يا رب البيت العتيق أخرجني من حلق المضيق إلى سعة الطريق وفرج من عندك قريبا وثيقا واكشف عني كل شدة وضيق واكفني ما أطيق وما لا أطيق. اللهم فرج عني كل هم وغم وأخرجني من كل حزن وكرب يا فارج الهم ويا كاشف الغم
ويا منزل القطر ويا مجيب دعوة المضطرين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على خيرتك من خلقك محمد النبي صلى الله عليه وسلم وآله الطيبين الطاهرين وفرج عني ما قد ضاق به صدري وعيل فيه صبري وقلت فيه حيلتي وضعفت له قوتي يا كاشف كل ضر وبلية ويا عالم كل سر وخفية يا أرحم الراحمين أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم اغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب أحد غيرك اللهم إني أستغفرك لما تبت إليك منه ثم عدت فيه واستغفرك لما أعطيتك من نفسي ثم لم أوف لك به وأستغفرك للنعم التي أنعمت بها علي فتقويت بها على معاصيك واستغفرك لكل خير أردت به وجهك فخالطني فيه ما ليس لك اللهم لا تخزني فإنك بي عالم ولا تعذبني فإنك علي قادر اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم